بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليكم لقد حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في لقد خلقنا الإنسان أيحسب أن لن يقدر عليه
بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا أيحسب أن لن يره ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا ولسانا وشفتين وهديناه ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة فك رقبة أو إطعام في
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة والذين كفروا بآياتنا أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة والذين كفروا بآياتنا أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم.